الزول الأول السلام عليكم لي سوبورتور نجيسكا بيان سور بلا ما نتو رشيد عبدوش لا فامي دي فونداتور بون هي تمثل اساكيد نخمي بتيت فيديو ود نسفهم فانا انا لونطرينور هاك ونبدا نحكو امشي نسلا امشي ياخذ الضرا وامشي رياجا نوك لي سوبورتور بون كاين نظن اللي دير مدياس اللي عالم كل حالنا داخل الستاد سولنا نعد لنا نعد بلي ستان اونطرينور تونيزيا نخلع عن كيني بيرسونيلمون لا تشارجو ان اونترينور فرونسي نا بلج نا سويس ان فرانكوفون هادي لي كرونت اونترينور ورجع كيكار نمشيو رجالو كلي سيبورتور تما تخمم منا يوكيو فوالا ومن بعد بين سلا تونيزيان كاين صح سلي غا تونيزيان شغل حقا راخذ باسكو علاش يظل لي كان لي تونيزيان قاعدين هكا في لاجيسكا ايزون با ريوسي ومازال انا سول شوك نزل فاني سي بور سا شغل تو سي بيزار تو سي صندوق بيزار ميم اللي سيبورتي رجلان الستاد خلع مي بون وكذا كي جاو تهضر في ثا كاتيجوري لي سيبورتور تسمى يتحوسن في ريزولتا لا جيسكا بون اونترينور في ليكيب نسن هذا ما كان ني فلان ني والو مي لي ريزولتا لي سيبورتور لنا ريكتونغل فير لي زيسكلافني كوم دابيتود بروفيتا من لوكازيون اسقارن ولي شو نونطرينور ولي كان اسقارن شو نونطرينور يدبوين وثن السينارة ولي لاجين شحال 65 كون فاشو دبوينا راه هو فاشو دبوينا راه هو شو ثواك غني نتفلسن شغل دينا وزرا غانا شو خدم مي بون ريال مونباش هاني تسمك ثي رابيد كام شازان لي سيبورتوري وكون نتاوينا راه كونطار بي لي زيسكلافيك بغيت مثلا ويكي باش تزرم ما بيهمش جياسكا ويكي بيهم زعما هاد سامسون لا نوفيل ديريكسيون باش كون كوا هاد ولينا ريكتونغل فيرن سنه دي 25 ايرو ونا بالك تيماجيني بتاتخ غير لنا ديوغان شوف هون دينا الحاجه امبوسيبل ديوغان ريكتونغل فيرن خاص روح خوالي ثاش تخدم ما فهمت الحرف النظام فما تبدل من ليكيب راح تبدل من ليكيب ربي يسهل فهمم نكون نحوج لي سيبورتور لي فري لي سيبورتور لاجيسكا ماشي لي بيرسون بون بريف انا كون يتسمك ثاك كان باش كان يكون تاوينا راه كونطار بيا خلا اسني في لاجيسكا يتمثل ريكتونغل فيرن تيجا يسد بويد شاي 77 طون دي تي اس كونسي 77 سنه من بعد يبود لونترينور نور الدين سعدي il dépasse 65 ans في احمر ربي على كل حال يبود بوزيدي وما ديك بوزيدي بود ديوما ولا شوي ثيسن اسني ديالو ويانا ثان كريتيكي انا النت كانش الله يفاليو يسير فهمنا يوساد ديجا وين يسعى مم الباسي شويه تسمى il était ليموجي بار ان كلوب ماروكان الفاس فهمم ومن بعد ديك ديوما يخدم لي ريزولطا يعني يكسيث يكسو هذا اللي جوالني لي ميور جوالني يكسيثن فهمنا وكني نسوسم انا كو الدار ثارا يزرا شي يخدم كي لا نقارن نعدلو هني باسكو نو شغل سيدي تحوسنا في الخدمه داخل لاجيسكا وكذا كي والله بلا ما نورمالمون نهضر فلاسين ماشي جوست كو شغل فاتس مثال لي سيبورتور بصح هذا ما كان ومن بعد ديك ديوما يبود فيلود يا خويا يخدم ريزولطا لوبجيكتيف فاش ودي يروح يخدم ويانا يكسيث وانا كيزرا شي يخدم سوسم تكون عيان سوسم يبود زلفاني سون ديبلوم تونيزيان كيني سون ديبلوم يتمثل يبود ميم لا جوين سون ديبلوم ويخدم ويناك يزرا شي اننا كيزرا شي يخدم جيسكا يتمثل لا جيسكا نونطرينور دي جي تديريجي ليكيب ينسي لا تريبين وكيقارن يزرا شي يخدم ويهدر سي موا كاين يخدم كي زون خدم انت الا هدر هكا اول سينا كاين سي با لا ريكو كوموند ما عليش شنو هاد لا ريكو كون جيسكا نكون هذا لا ريكو نكون هذا راون جيسكا شيخ مي بون بريف ومن بعد دي بوديارات بوزيدي بوزيدي يخدم دي بون ريزولطا ديبي سيزوني يرنيك سيت واش قارني زرا شي يخدم اخويا معليش انت زاد يشيل الخاصية ما تيمس مي بون معليش في غير في لاس فيليت بوتيتر مش يعجي فاري يمس بالك يلي ان بو اجي يحمل ليجا يبو يزل فانيني مي بون بريف ومن بعد يراد بوزيدي نيغاوني كسيت يبو د لافان لافان يا خويا نسيتي الذي سياسي معليش يلا في دي بو ريزولطا فينا الكوب دافريك يبو ياسن لاكوب فنجال وكني يكسيث فهمم واش قارن زاشيغ وي انا لافان واحد راح يقوم زوال هو مقبل لا فينا اللي دير واحد يكس وي فارك انا مش ومن بعد يفات كان بتي تروكسيث بون براف لانك يزرا شي يخدم سي با لا ريكو كوموند كي نهضر معليش ومن بعد يبوت اسطنبولي لو كسن اسطنبولي كيستانكس زعما كارد ديال البيوت زعما كسن دي دبوين 10 يخدم معاه وين انت 10 يخدم اسطنبولي تهد نوار نخدم بتي ريزوم اسطنبولي 10 سنين يخدم معاه واش قارن ريكتونغل بير زعما شو يخدم السادات يا حمار ربي يقيم واحد 8 طون يخدم معاه واش قارن زعما شي يخدم
عطيك سفهمت انا ثورة اسكو كذاك لي سيبورتور لا جيسكا ناسي دي زامورون لروانسن سيدي ستاني اسكلافاج هو سيدي ليسكلافاج يا خويا ودات الحاجة ممكن لا جيسكا وكل حوايج باش اون تيدير فاهم اتقيم مكخام سيدي بابيش كاع هاد طفنا بيسي ديغيغ ليكرون كيني وجيسكا وكدا منا انت تفطر والله العظيم غير جامي ولا الماتش يا لو كان لي بروميير نوفمبر وهذه الدار وخدم دوك لي باج وغننو نيك ديسيدين لا ديرنيير فوا ونضحكو حتى كي ديريكتا لا ديرنيير فوا دين مديه نوالا لا ماتش ديالنا نوالا ولا غتفكر بون تفكر كان شغل شو انا ستاتيستيكينو ولا العرفيني ديت لماس ديالها ثنوك ديال الجبل مديان سي ذا موتور اسميس يسوفريت نونا كاينين نظن اسميس بن ساحك بن سايح واقيل يفدريان فيرسياس لي بوست وين قلابن إلي غوش يارث إلي دروا وين قلابن إلي دروا يارث إلي غوش زري باجيس دينا الناس ني الماتش نيستيف سلعب فوكيسيا سلعب فوكيسيا يخدم ماكني ثورة فهاد باسيغ اسعدي على الميساج لا ديريكسيون هكا سنين غياو ديما هذاك ونربي خمسة ديم باج اوفيسيال باش ما تدفع انفورماسيون لي سيبورتور زون بلي فوت سي لا ديريكسيون ماشي فلان وفلان باسكو كنا نتوالي لعيبه ذاكيين فغانا داوين اما ديجا ريكتونغل فيري لي قاريتي انك لي باج لان تاوين دي لي جوار تاوين دي زونطرينور يونو فيديو لا باج كيحضر واحد داوي سليماني اونطرينور بريبون بوزيدي مي براف شغل نتفاهم كان باش نقول لك بكثير كان ميم سلي سكلاف نون سلي سكلافاج نون وكنت نفك على ليكزومبل سلاروا نون لا اسميس لا ديرنيير فوا يو نعطيك فانا داون ان اونطرينور داغن وسنت تشارها ندورنا في لا ديريكسيون هاكي ثورة مثلا ذاك لا ديريكسيون هاكي لان دي بوات دو كومونيكاسيون اي حنا خدمنا بيسك فانا نخدم ندير مانيير بروفيسيونيل يا خويا تخدمني ان باج اوفيسيال ما دي فغير الاخبار سينا يا خويا نزرب بلي صحة اثنا مك وان شاء الله خير يقلي الامور اما يعني نونطرينور كي مثلا عامين يخدم راه كدنا سي بو ماشي حاجه ماشي 10 سنين اما نصدم لينا 8 سنين اما سميتو لنا سعدي نونطرينور يا خويا ما فيها والو في سميتو تواني من سي في ان سي عدات سي طراجي عدات سي سميس سي ليطوال د الساحل عدات سي ليكيب سي ليكيب ليكيب ناسيونال تونيزيان ستا موندياليست انه في ثناني سورتو الوقت ني تونس نيفو فمم هم كاين الذي نيفو نعرف انا نكون ليكيب ناسيونال هي عدات سي العربي سعوديت وندي قاعد داي بوي يسعى 5 فينال بوي 5 يربح حتى 5 5 فينال كوب تونيزي كوب داربي سعوديت كوب دافريك موندياليست اشو ذفران يا لي زيسكلاف فهمنا ثورا كي ماشي قلت تزكي نونطرينو لكن ان شاء الله هذه ريوسي اخويا اون بو با جيجي ماتنو خويا انا ندقم زوارو تزوارا نعدن كيني جوغي مي فواغ فوا ان اوروبيان ديريكت فهمم مي بيسك بوين دوا كاينين شويه سيبورتور في كيهضر رايي ونكتكنو كراين سي سيبورتور نظن مي باش هذا فهم السبب بلي خدم راه 2 واني 3 في لي زونطانو لي دي بوريك طونغل نون يا لي زيسكلاف باسكو وي ذاك كي كان يهضر نعموناش مثلا من لاج وليث انشيلوتي شحال ذي العمر وليث لي زونطرينور مورينيو وليث شحال ذي العمر سنة ما بريباري نورمالمون مون افي لاج فهمنا ان شاء الله هذه ريوسي نكون قلنا ماشي نتزكي مد هضرها في العرفي مانيش نزكي فيها شغل هضرات كان هكا باسكو داين ولا سوالنيو وان شاء الله ليكيب الثلاث الحوبيه وان شاء الله نكون لي سيبورتور سورتو سنين لي سيبورتور والله سورتو كلا لا نظري دين مديه انا نرقم لي جوار من الذي الله يعلم كل حال ولا غير فاش انا نطيحن بو على كل حال نهضر سنا كايني فهمنا بري بتات فوالا كي كان سون فير اتونسيون تنحسب نبدا نقراش كاع انت باسكو لو كان نغلي ذي البياج نيش كاع انت وثفرويا انو غنشغل لي كلوب الجربه دون زان كلوب تاخذ واحد 5 موديل دو سيبورتور ويتبع فلان ويتبع فلان كنا خاطي مي لحق الستاد جيسكا تو ريكتونغل فير تو فلان وساد لا جيسكا ومن بعد سينا دي فانا ما فانا نهضر اوت شوز نهضر اوت شوز ذا كيف غادي ينير وسنين عقلي ذاك كنت عسخ ونكوني كتيرة ما لوش تسعة من حاجة نظن يا خويا روح تسدينا يا بات بروبلام انا ولا شو قلان مما الا كان السلام ديك البال نوم باللي سلي باج نون تحرص من لا ديريكسيون كي باش تخدم جو بونس با ناخذ مثلا لي سي في اف مثلا وسينو الا لا لا نعم او نخدم الخير تخدم مدينة مثلا مك وسينا رشيد عبتوش
ان شاء الله رشيد عبدوش توثم كونوي لا فامي ماديو لي فونداتور لا جيسكا توثم في لا تريبين دونور كاينه تفهم تيلين مقارن لا فامي لي فونداتور وكاد زعما الغاشي لي سيتي لي ويتا كي ديلولن هذا ولينا نويثن لي فونداتور لا جيسكا لي ايراتني دردار بوشيكير بون تصلي فامي حموتان ماشي ديوث لا فامي سيدي نجبد وهذه سين نويثن لي فونداتور لاجيسكا وندود يدلو لاجيسكا وما نستخسر سمح ثانا ما نوقم ذا خير كني ثاني مرتين السلام عليكم على بروشان.